ويلكم باك تو ماي تشانل. واذا انتم جداد اهلا وسهلا فيكم. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لليوتيوب شانل عشان يوصلكم فيديو جديد كل يوم خميس. موضوعنا اليوم عن الانترميتنت فاستنج او عن الصيام المتقطع. عملت فيديو سابق عن اكثر اخطاء شائعه بالصيام المتقطع، بس رح احكي لكم هلا بالتفصيل لانه لساتني بنسال كثير ايش هو الصيام المتقطع، كيف ممكن يفيدني، وايش الفوائد تبعونه. فوائد الانترميتنت فاستنج والصيام المتقطع. أول فائدة للناس اللي كتير حابة تنزل وزنها، كتير بساعدنا إنه ننزل من الوزن تبعنا، والسبب إنه إحنا بنصوم على الأقل 16 ساعة وبناكل خلال 6 ل 8 ساعات. النقطة الأهم من هذا كله شو بناكل إحنا من بالست ل8 ساعات هو اللي بحتم فعلا نزول وزننا أكثر من 16 ساعة للصيام. فالناس اللي حابة تنزل وزنها وتزيد من أداء وتزيد من الحرق تبعها، الصيام المتقطع كتير رح يفيدهم وبشجعهم وبحمسهم إنه يوصلوا للنتيجة اللي بدهم إياها، أولا أسرع، ثانيا بكفاءة أكثر. أول يومين ثلاثة من الصيام المتقطع رح تحسوا بعض الأشخاص بحسوا حالهم ممكن يكون عندهم تعب أو بصيروا يطلبوا أنواع معينة من الأكل أو السويتس أو حتى من الحلويات، بس هذا بعد ثاني يوم خلاص جسمهم بتعود كيف الصيام العادي وبدخلوا بالسيستم بكل سهولة. الأكل خلال الصيام المتقطع زي ما حكيت، في ناس تقدر تاكل 4 ساعات، بتقدروا تاكلوا خلال 6 ساعات، بتقدروا تاكلوا خلال 8 ساعات. فالحد الأقصى للأكل الفيدنج ويندو معانا up to 8 ساعات، والصيام بيكون 16 ساعة بما فيهم ساعات النوم. وبصير كمان خلال ساعات الصيام نشرب مي، نشرب قهوة وشاي أو أي إشي زهورات، أي إشي ما فيه عصير ولا سكر ولا سكريات مضافة ولا يكون فيه أي نوع من الحليب. ال4 ساعات ل8 ساعات الأكل، في أشخاص بيقدروا يتحملوا إنهم يأكلوا بس خلال 4 ساعات وما في مشكلة فيهم أبدا، ونصير ناكل 6 ساعات up to 8 ساعات، يعني خلال 8 ساعات نكون مخلصين كل الأكل. إيش رح ناكل والنظام اللي إحنا رح ناكل فيه الأكل تبعنا هو اللي بحدد نزول وزننا. فبدكم تتخيلوا أنتم صيام متقطع زي السندويشة هي اللي بتحكم ايش الساعات اللي فيها، ساعات من 4 ل 8 ساعات، ايش اكلتوا بهدول 4 8 ساعات هو اللي بفيدكم ب 16 ساعه صيام. لانه كثير بسمعوا لهلا كثير بيسالوني ما انا ولا صايمه او صايم 16 ساعه وسمعنا انه نقدر ناكل فاست فود وسويت زي ما بدنا لانه احنا صايمين. هذا للاسف غلط، معلومات خاطئه وما راح تساعدكم توصلوا للي بدكم اياه. دائما تذكروا ايش بتاكلوا، النظام الصح اللي بتحطوه من بال4 ل 8 ساعات هو حيكون الكفيل انه يشغل الصيام العكسي او الصيام المتقطع بشكل مناسب. الفائدة الثانية اللي هم الأشخاص اللي حابين يبنوا الكتلة العضلية، لأنه بيرفع الجروث هرمون أو هرمون النمو بشكل كتير كبير. ففي كتير شباب وحتى البنات بيحبوا إنهم يزيدوا من الكتلة العضلية تبعتهم بالجيم، خصوصا إذا هم بيروحوا بيلعبوا بالجيم أو رياضة على معدة فاضية وبحبوا يزيدوا الكتلة العضلية تبعتهم. في كتير ناس للأسف تروح تلجأ للستيرويدز عشان تسرع من هاي النتيجة. فكل الدراسات اثبتت انه الاشخاص اللي بيعملوا صيام متقطع بيكونوا ماكلين فعلا نظام غذائي بيفيد الرياضه تبعتهم حسب الهدف تبعهم، بزيد من معدل هرمون النمو اللي هو بزيد من كفاءه الكتله العضليه وقديش هي بتكبر، بتصير نسبه النمو تبعها كثير اكبر بدل ما نلجا للستيرويدز اللي مضاعفاتها كثيره وبتاثر سلبيا على صحتنا. من الفوائد اللي كثيره للصيام المتقطع انه بينزل الكوليسترول والترايجليسيرايد اللي هم الدهون الثلاثيه والكوليسترول الموجود بدمنا، او الاشخاص اللي عندهم بوتنشل، عندهم احتماليه انه يزيد الدهنيات باجسامهم او اصلا عندهم زياده بالكوليسترول والدهنيات الثلاثيه. الصيام المتقطع من افضل الطرق كفاءه انه احنا نساعد جسمنا يرجع للمستويات الطبيعيه للكوليسترول، وبرضه بيوازن كثير موضوع السكر بالدم، والاثنين طبعا مربوطين ببعض. كثير في اشخاص بيكونوا بيعانوا من الكوليسترول او بيعانوا من السكري او ما قبل السكري، وهذا صيام متقطع اثبت قديش هو كثير بيساعد وبحافظ على هذه المستويات. فالاشخاص اللي خايفين من ارتفاع عندهم الكوليسترول وعندهم اصلا دهنيات ثلاثيه كثير عاليه يعملوا صيام متقطع ويديروا بالهم شو باكلوا خلال ساعات الاكل عشان يقدروا ياخذوا النتيجه اللي بدهم اياها وينزل الدهنيات الثلاثيه بدمهم. الفائده الرابعه من الصيام المتقطع اللي هي ديتوكسيفيكيشن ابيليتي، اللي هي قابليه جسمنا بالتخلص من السموم. كثير في اشخاص بفكروا انه احنا اذا لازم ناكل شيء عشان جسمنا يتخلص من السموم اللي احنا بناكلها او اللي ناخذها من مصادر خارجيه، وذر كان من التلوث تبعنا او من الستريس بحياتنا ان جنرال. فعشان هيك بروحوا بيحكوا لي انه بنشرب ديتوكس ووتر ولا بناكل اكل معين، لانه هو هذا الاكل هو اللي بخلي جسمنا ينظف حاله. طبعا هذه المعلومه مش صحيحه 100%، لانه جسمنا عنده القدره انه هو يخلص حاله من السموم منه من حاله من غير اي شيء خارجي ممكن احنا نزيده، ولكن في كثير دراسات وفي كثير عناصر غذائيه معينه بتدعم من شغل اجسامنا خصوصا الكبد كيف ممكن هو يتخلص من هاي السموم. الصيام المتقطع
طبعا في اكل معين مثلا مثل الكركم الناس بتزيده، ممكن الزنجبيل، طبعا في له فوائد صحيه كثير، بس صيام متقطع كمان بدعم هذا الشيء بزياده. فاذا احنا فعلا بدنا نحافظ على اجسامنا ونتخلص من السموم اسرع، وبنفس الوقت انه نقلل من نسبه الشيخوخه اللي عم بتصير معنا او سرعتها، الصيام المتقطع بيساعدنا كثير انه يدعم جسمنا كيف ممكن يزيل السموم بكفاءه اعلى. مين هم الاشخاص اللي ما بننصحهم يعملوا صيام متقطع؟ اول شيء الست الحامل، لانه بتكون في عندها requirements معينه، بصير عندها متطلبات جسديه او ممكن يكون عندها تغيرات جسديه بتكون كثير بجسمها، فما بننصحها كثير تعمل صيام متقطع. الاشخاص الثانيين الناس اللي عندهم السكري وبيستشيروا الطبيب وباخذوا انسولين او باخذوا حبوب للسكري، مش كثير بننصحهم بصيام متقطع. السبب لانه بيحتاجوا اكل معين بوقت معين، والانسولين ليفلز او الدواء اللي باخذوه عشان ينظموا الانسولين لازم يكون بوقت معين، فممكن ساعات الصيام الطويله 16 او 18 ساعه ممكن تاثر سلبيا على صحتهم. واخر فيديو راح اجاوب عن سؤال دائما بيجيني بالكيو ان ال تبعنا اللايف اللي بنسويه، انه بصير اعمل الكيتو مع صيام متقطع؟ نعم، هذا برضه جواب ثاني. زي ما حكيت لكم هو عباره عن سندويشه، شو بتحطوا بالنظام جوا 6 ل 8 ساعات هو بزبط 100% اذا انتم عم بتمارسوا هذا النظام 100% بطريقه صح. ما تنسوا ترجعوا للفيديو، برضه حكيت عن اخطاء شائعه كثير بيسووها الناس اللي بتعمل صيام متقطع. اعملوا سبسكرايب لليوتيوب شانل، تابعوني بالفيديو الجاي. سلام.